سلام بنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا معايا اون اوتر فوا في ماشين سيوا شانيل. الوغ اليوم كاين الجديد، كيف معوداكم يعني دائما كاين الجديد. اليوم الوغ لا فيديو اليوم غادي يكون اول اللي غادي يكون فيها زارا، جينيفر، اون دايز، سيرجو ماجور اي فيفيس. الوغ غنبداو من زارا اللي ما خديتش منها هاد المره بزاف. حاجه وحده اللي خديت هو هذا، فوالا ان بول جا بحال هكايا كيف تشوفوا معايا. تشوفوا هنايا جاو فيه واحد بحال واحد دي بونبون هنايا هكايا بحال هذا الشكل هذا تشوفوا معايا. فوالا الوغ هذا الا كان تيبان لكم ما عرفتش واش تيبان ولا لا. الوغ هذا خديتو 19 اورو و 95، نقولوا 20 اورو، المهم 15 اورو 19 اورو و 95. شنو خديت من جينيفر؟ خديت منها هذا، خديت منها هاد اللوتين هذا داير بحال هاد الشكل هذا بحال هكايا عادي، جا كله عادي، فيه واحد تقطيعات هنا هنايا وهنايا، و لي موتيف اللي خديتو على ودو هو هاد اللي جاي لتحت بحال هكايا. فوالا كيف تشوفوا معايا ها نتمنى يكون تيبان لكم مزيان. وبحال هكايا من اللور عاوتاني يعني ما فيهش بزاف شي حاجه. هذا ما فيهش هاد الجيب، هذا هو اللي ما فيهش، فيه غير لا القسم ديالو. الوغ هذا كان ب 35 و 99، كان 35 اورو 99 وخديتو على ما اظن 15 اورو ولا مع 18 اورو، المهم كان موان 50، خديتو موان 50. هذا كنت كومونديتو سور انترنت، كان سولدي ولكن كومونديتو سور انترنت كيف تشوفوا معايا هنايا. وفي الاخر صدق ليا زوين يعني انا ما ظنيتش ان حتى هاد الصوفه ديالته رقيقه بحال هكايا. انا اصلا ما ظنيتوش يكون بحال هكايا، بصراحه صدق زوين يعني فيه هكا وفيه هادو في هاد لي فولون هنايا غزال صدق غزال يعني. انا ما تيقتش يعني، عرفتو بعض المرات ملي تكومونديو من الانترنت فهو جا في الغوز نيوت بحال هكايا يعني كان 25 اورو و 99 وخديتو انا موان 50%. مازال راه تكمش شويه في لو ساك، من صافي دابا شي سيمانه وزياده هو في الساك. بصراحه الثمن زوين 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 بحال تقول خديتو رخيص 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 بزاف. خديت عاوتاني المهم هاد المده هادي كامله تقريبا دايرين بزاف بزاف ندير لي بروموسيون يعني صافا لو كوت هذا كومونديتو من الانترنت، داكشي علاش باقي في لو ساك ديالو ما حليتوش كاع. خديت ان تيشيرت بحال هكايا داير بحال هكايا عادي، فيها الكتابه وفيها الفريزه هادي اللي فيها هذا رطيطبه بحال هكايا كيف تشوفوا. هذا حتى هو كان ب 12 اورو 99، خديته موان 50، عجبني وعجبني بزاف. خديت اس، واخا انا عارفه اكس اس تجي قدي، وخديت اس باش يجي شويه عريض، ما بغيتوش باش يجي مزير. فوالا هادشي اللي خديت من جينيفر. نقول لكم شنو خديت لبنتي من سيرجو ماجور بحال هكايا. حتى هادو كانوا دايرين واحد لي بروموسيون زوينين زوينين بزاف بزاف بزاف، كانوا دايرينهم توب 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 يعني. بصراحه اللي ما كنتيش سيرتو بانني عندي واحد لاكارت معاهم سافو دير وصلني لي ميساج، سينو ما كنتش غنسيق ليهم الخبر بصراحه، باسكو ملي تدوز من حدا المغازا ما دايرين حتى شي حاجه. شنو دايرين بانك تاخد ارتيكل والثاني تيكون ب 4 اورو. الوغ خديت با مال دي زارتيكل والثاني تيكون ب 4 اورو. الوغ خديت هذا داير بحال هكايا لو بول بحال هكايا، فيه هنايا في الكرونو بحال هكا، هو في لو بيج هذا. الوغ هذا خديته ب 25 او 99 اورو بحال هكايا داير. والثانيه اختي اللي خديته معاه خديت نورمالمون خديت لو شورت هنا
حولتهم كاملين تحولوا. نورمالمون خديته معاه، يعني هذا هو الثاني اللي خديته بحال هكايا جدير، وفي اللور ديالو بحال هكايا الا تتشوفوا مزيان. الوغ هذا نورمالمون تيدير 20 اورو، يعني 20 الاورو تيدير 19.99. هو اللي خديته معايا، يعني هذا خديته ب 25.99 وهذا خديته ب 4 الاورو. الوغ هنايا خديت هاد لي كولون، يعني بحال تقول خديت هذه ب 9 الاورو و99 والثانيه خديتها ب 4 الاورو. فوالا بحال هكايا. خديت لها دو بيجاما باش تشوفوا معايا. بصراحه البيجامات فنين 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 غزالين، واخا تيكونوا شويه الثمن ديالهم غالي ولكن تيعجبوني ديما تناخذ منهم. شوفوا البنات هذه كي دايره، ما عرفتش واش تبان لكم مزيان ولا لا. فيها واحد الزواقه خفيفه خفيفه، ما عرفتش واش تبان لكم مع هاد الكليراج. الا شفتوا هنايا كاينه واحد الزواقه كلير بحال هكايا وجات مقطنه بحال هكا كيف تشوفوا. وهذا هو السروال ديالها، السروال ديالها جاي داير بحال هكايا. هذا جاي قطن ورقيق وهذا جاي مصوف. الوغ هذه كانت هذه خديتها ب 22.99. يعني دائما تياخذوا لك اللي غاليه فيهم هي اللي تيحسبوها لك. نورمالمون اللي غاليه على الاخرى هي اللي تيحسبوها. بحال دابا هذاك التريكو ب 25 والشورت ب 20، يعني خلصت 25 والشورت هو اللي خلصته ب 4 الاورو بحال هكايا. يعني هذه خديتها ب 22 بلا تنشوفوا هذه. الوغ الثانيه كانت على هذا الشكل هذا، الثانيه كانت هكايا حتى فنه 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 غزاله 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 كيف تشوفوا. فيها هاد شيشيفات هنايا هكايا، فيها الخطيطات. هذا نورمالمون لو روج اي لو بلون، روج اي بلون، وفيها هاد القطيطه هنايا هكايا. بصراحه زوينه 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 بزاف. ولو بونطالون هذا جاي بحالها حتى هي بحال ديال الفولور جو بونس. هذا ما عرفتش شنو سميتو، فولور وقيله ما عرفتش شنو سميت هذا الثوب هذا. قطيفه وقيله تيقولوا لي قطيفه، والله ما عرفت. المهم سروالات هو بحالو هكايا. الوغ هذه بشحال كانت؟ الوغ هذه كانت ب 24.99، يعني هذه هي اللي خلصت 24.99 وخديت هذه ب 4 اورو. يعني هذه اللي تدير 22.99 هي اللي خديتها ب 4 اورو. الصراحه بروموسيون تيديروه كل عام بحال هكايا، تيديروها مره في العام. تتكون حسن من السولد، باسكو في لي سولد صافي بعض المرات راه عرفتو تيبقى داكشي ديجا تيتقاس بزاف باللي يدين، تيبقى يتمس بزاف، تيطيحوا تيتغبروا، تلقايهم عامرين بالغبره عامرين وما تلقايش دائما لي طاي اللي بغيتي. ما تلقايش دائما مثلا الا مشيتيش في لا بروميير سيمين ما كنتيش مساليه ما تبقايش تلقاي داك يعني بزاف لي موديل ما تيبقاوش. فهاد لي صوت اللي بحال هكا ما تيكونش عارفهم اي واحد، ما تيعرفهمش، ماشي كلشي تيعرفهم. الوغ تتمشي تو بروفيت في الصراحه. سيرتو مثلا في لي مونطو، واخا انا كانوا عندها لي مونطو ما خديتش لي مونطو باسكو الا مثلا كل عام تتشروا لولدكم ولا بنتكم جوج المونطوات ولا على حساب كاين 3 على حساب، مثلا انت تشري لها بعد ما جوج 3 على حساب تتاخذ واحد بالثمن ديالو والاخر تاخذه ب 4 اورو. يعني كلشي عندهم لا ميم شوز، يعني كيف التريكوات ولا الشورطات ولا اللباس كلشي بحال بحال. كما نكملوا شنو خديت عاوتاني. الوغ خديت عاوتاني خديت لها هاد لي زارتيكل عاوتاني سي توجور سيرجو ماجور. خديت لها هاد لو بونطالون هذا بحال هكا داير وفيها واحد لا سانتور، فيها واحد لي بونبون بحال هكايا وجا هكا داير ومن الداخل مقطن البنات مغلف، يعني مدوبل ندير المشتانيس ماشي تجين بوحدو، يعني تجين ومدوبل من الداخل وجا بحال هكايا عاوتاني. الصراحه الي توب فيه واحد الموتيف هنا في هاد الصديفه بحال هكايا. الوغ هذا خديته ب 27 اورو و 99. ما عرفتش واش تبان مع تنستعمل هاد لاباغاي في الصراحه من تديريها اوتوماتيك وتتبين لك الارقام تدير لي الصداع، وانا باقي ما تنعرفش نتعامل معها مزيان.
وهذا لو بول ديالو نورمالمون اللي خديت معاه هذا كان ب 26 اوت 99 يعني خديته شكون اللي غلا 26 هذا 27 يعني السروال اللي خديته ب 27 اوت 99 وهذا خديته ب 4 اورو وهذا اللي خديته ب 4 اورو كان تيدير 26 اوت 99 خديته ب 4 اورو داير بحال هكايا. هذا سامبل فيه غير واحد القطيطه هنايا هادي هكايا صافي وفي واحد صديفات من اللور بحال هكايا وهو ديال الصوفه جاي زويون وتقريبا خديت ليها ميم تيم يعني يقدر يجي مع السروال وخديت لها ثاني هادو جوج هادو خديتهم ثاني بجوج مع بعضياتهم خديت لها هكا هذا اللي يجي تا هو مع السروال هذا الكولور تيجي مع هذاك السروال نورمالمون يعني ماشي ديما غادي نلبس لها مع سميتو يعني هكا باش نعطيكم فكره اللي خديت هاد لي تيم بحال هكا وحتى هذا فيه لو غرونا الا تتشوفوا وحتى هو يقدر يجي مع الشورت مثلا لان فيه لو غرونا بحال هكايا مثلا هكذا ويقدر يجي مع هاد لو بونطالون خديت لها ثاني هذا اللي يقدر يجي مع لو بونطالون ويجي ثاني حتى هو مع لو شورت لان يعني هو فيه لو غرونا وفيه هاد لو فير هذا لو فير دو بحال لو بونطالون. الوغ هذا كان ب 13.99 هذا البيض وهذا لو جون هذا كان ب 11.99 يعني هذا اللي خلصته هذا خديته ب 4 اورو. هادو هما ديال السوار هذا اللي خديت من انديز كيف تشوفوا معايا هنايا فوالا انديز فوالا هذا شحال رطيط بعرفتي رطيط بالبنات واحد الجيلين ديال الدار في الغوز نود بحال هكايا تشوفوا معايا عرفتي مقطن ومسوف زوين تناخذهم دائما من عندهم الصراحه تعجبني هاد لا مارك ديال انديز تعجبني. هذا خديته ب 19 اورو و95 19 اورو و95 وتيبيعوهم دائما في نفس الثمن وكاينين بزاف البنات من ديال بحال هادو انا خديته سامبل ما فيه حتى شي لون ولكن كاينين بزاف اللي فيهم فريمون هكا دي ديسان فيهم المهم كاين بزاف الاشكال زوينين عندهم وتقريبا كاين اللي زايد شويه كاين اللي في نفس الثمن. وواحد الحاجه البنات بغيت نقولها لكم مادام دابا راه قرب لي سولد ما بقى والو يعني جونفي غيكونوا لي سولد. الوغ اللي ما تعرفش بان الفكره على انديز تيديروا في لي سولد كامل يعني كاع ديك المده ديال السولد تيديروا 50% ولكن فوقاش يكون عندهم الحاجات الزوينه تتكون عندهم في ديك اليومين الاولى يقدر يكون هذاك النهار الاول اليومين الاولى نقدروا نقولوا نزيدوا واحد شويه نزيدوا نقولوا مثلا ديك السيمانه الاولى مي ابري تيبقى غير التخربيق ما تبقاش شي حاجه زوينه. بغيتي ديك لي زارتيكل اللي كانوا حاطينهم قبل بغيتي تلقايهم ما تمشي نهار الاول نهار الثاني صافي ابري ما تبقايش تلقاي لي طاي تلقاي واحد وما تلقايش كاع بحالو صافي تيبقى غير التخربيق في الاخر. يعني المهم هذه اون ديز دايره بحال سيفورا شي سيفورا تمشي لها نهار الاول الثاني ابري ما تيبقاش داكشي اللي انتريسون ايوا راه حتى اون ديز بحال هكاك وتيديروا 50% بحال دابا هذا كان ب 20 ايولي ب 10 ولكن كاينين بعض المرات ما تلقايش نفس لي موديل ولكن تيكونوا حاجات زوينين في الصراحه. كاين دي فوا دي سويت تيكونوا عندهم دايرين تيكونوا ديك الثمن واقيلا ديالهم 25 اورو تيردوا مثلا موان 50 كلشي تيولي عندهم موان 50 يعني تكون الحاجه مثلا نهار 5 اورو غتولي موان 50. الوغ يبقى لنا شنو يبقى لنا هادو يعني كنت غادي نساهم اصلا بريسك نسيتهم. يبقى لنا هادوك لي فيس اللي خديت فيهم انا والسيوار هادو. الوغ السيوار خدات هذا صغيور صافي غير فرونشمون هذا كان ب 25 اورو هاي كاينه هنايا 25 اورو وخديناه موان 30 يعني هادو خديناهم موان 30. وهذا كان ديال الكبار نورمالمون 35 اورو موان 30 المهم كاملين موان 30 خدينا ثلاثه يعني انا وسيوار خدينا هادو في البلون وبابا خدا في البلو مارين باسكو قلنا ليه خد بلون بحالنا قال لك هو ما تيلبسوش المهم هو تيلبس بلوس بلو مارين نوار غري المهم خدا في البلو مارين وهذه توجور تتبقى روج وحنا خدينا في البلون فوالا كانوا موان 30%. on a profité de l'occasion et voilà البنات فوالا ونتمنى هذا الاول يكون عجبكم ويكون خفيف ظريف ونكون ما طولتش عليكم لا فيديو بزاف وكيف العاده ما تنساوش لي جيم
وسيرتو باش نبقاو نكبروا بعضياتنا. ما تنسوش لي جيم لي جيم وبارطاجيو الى لا فيديو عجبتكم وشفتوا فيها شي حاجه لي انتريسونت، يعني بارطاجيوها بعضياتكم. وشكرا بزاف بزاف بزاف، وتنشكركم دائما على الدعم ديالكم ليا ولي كومونتير اللي تصيفطوا ليا ولي جيم اللي تحطوا ليا. فرانشمون انا ما عندي ما يتسالكم، والى اللقاء وبيزو بيزو.